السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم أعزائي المشاهدين المتابعين من قناة شوامل النجف ورفاق؟ واليوم فيديو جديد، موضوع جديد، وخلي أول مرة ويكم الكمش الصيد. شوف شوف هاي شنو هاي؟ قيرة، هاي سودة، قيرة قيرة شباب. جت وياهن وظلت. اذا انا اليوم ما فاتح باب شباب، بنفتح باب. حتى هي هاي زبيريه مثل تارة، طارت وحطت مرتين ثلاث. تعال تعال شباب، ما شاء الله انطلقا. بس هذا راح ان شاء الله. وذن قاموا يساعدن جبناهن. تعال تعال شباب، هذا خوش قام يطير، وهذا شوية صحته زينة. شو اليوم هذا؟ عزلنا واحد من الفراخ. هذا الرصاصي عزلناه جبناه، بقى بس اخوه هنا. نشوف اخوه هذا شباب بعده يلهث بيربو ما ادري ايش بيه. والله جاي اعالجه شباب، يوميا جاي اشتري علاجات. حتى اليوم اكلته بيدي لقيته خطيه ما ماكل. شوف هاي علاجات، هاي 6 في 6 اشتريتها. هاي اشتريت كنكر، هذا كنكر وتنفسية. زين صعد هذا شباب، صعد. والله انا اريد اكثرهن شوي، الشوارع شوي منه اريد اكثرهن. اي شباب، شو راويكم؟ ذني جوعانات. نراويكم بعد ايش عندنا شباب. اريد اراويكم بعناني وياكم اول باول. اول ما نراويكم هاي الفقرة الحلوة شباب، كلش ناجحة ومحترمة يعني. شوف صعدت هاي السودة شباب، هسه راويكم اياها. محترمة كلش محترمة، بس هي شغلة واحدة بيها انه ترسها، الترس مالتها يعني مثلا بالبطالة مال بيبسي بأي بطل. اي شباب، اول ما نراويكم صلى على محمد وآل محمد. الشوامل الصفر، العفو الزواجل الصفر، طاقة، هذا طاق واحد، وهذا منقر شباب. وعندنا ذني الكاريات هم طاق واحد. شوف ذني فقس واحد شباب. هسه هاي بس احركها كتلة بقد البغل. حلقت هذن اليوم، شوفوا شباب هذن حلقناهن. نطلع لكم اياها. خلطنا هذا. شو هذا بيه طوله. هذا جان اردن، هذا فصيلة الجان اردن تجي متعكبة. وحتى هذا العنوني ما تخلطنا. ايه شباب عندنا واحد من المتابعين وتعرفوه، يعني هذا المتابع هو اول باول، عمر التميمي. تحياتي له، تحياتي كل المتابعين واللي كل اللي علقونا واللي يشاهدونا ويعطونا اعجابات، كلكم اخوتي وعلى راسي. سوى دائما يعني الحلو بعمر انه يتداخل يتحاور وياك، يعني الولد هم عنده خبره وما بيها شيء. المهم فقال لي جيب كمرلي، كتب لي بالتعليقات جيب، قال لي هجي الكمرلي على شاملي يطلع شاملي مكلش يعني مشرور. يعني انا بالنسبة لي هسه انا الحلو بالشاملي انه هو حافي، يعني انا اذا اريد اطلع شامل مكلش اقدر اجيب مثلا هن اكو شوامل مكلشات، تمام؟ يعني اكو شوامل مكلش اقدر اهجن همات، اهجن على البطريق افضل من الكمرلي هم يصير. المهم تحياتي لك يا عمر ولكل المشاهدين وكل المتابعين، انه لو اريد اهجن مو حلو، يعني انا خب اجيب جاهزات واليمن وحتى بيهن ضخامه، بس انا ما يعجبني حالات الشاملي انه اذا حافي. المكلش ما احبه، المكلش عندنا الاحمر الكمرلي العلاج او يسموه قسم يسموه كورنت، ذن مكلشات او مشرولات. يعني احنا اكو طيور هو حالاته انه رجليه نظيفة حافية. حط عندنا شباب الجو شوية شوية، خل نحركهن شباب، شو تقولون؟ نحرك بيهن من هذا المحطاط لهذا المحطاط. شباب صارت لك. شوف هذا الزاجل الكاري بس يريد يلزم ويا الطيور يطير. ولو هو عالي إن حركناه يلا ما يخاف، لأن طار من الزواج الراحة، لأن ثلاثة هيجي، لأن اثنين حاطات هنا. هاي التخريج الجديد مالتنا شباب، هاي زبيرية، زبيرية أو بصراوية يسموها، يسموها. شوف تريد تلعب، تريد تلعب، هو هذا بالهواء يلعب. يلا يلا لعبي لعبي نشوفك، ولو هي ترى بالثلاث رياش يعني ما يلعب الا يصير كبير يلا يلعب. شوف هذا طير لها بالتور. نشوفها تجي. والله هاي اجتي شباب. هاي شنو هاي؟ نشيطة، هاي نشيطة. ربى فرخها، طير لها بالتور، يريد يكمشها. ما ادري مالته، هو صار له يومين يحوم عليها. شباب هاي بصراوية، يعني تريد تلعب، تريد تلوت. شوف هسه طارت شباب، علت وهذا طير لها، حرك الجو. هذولاك طيروا. والله شباب انا ناوي اعطيها، بس دولة جوعية يمنا هواي. اي شباب خليكم نجي هنا. شباب بالنسبة للزرع بعدني ترى ما مشتري، و 2 لو 3 كتبولي اللي يردون، يعني اللي الشتلات اللي تتحمل درجة الحرارة. المهم خلنا نعطيهن عشا شوية. شوف مالتنا راحت السوداء، ما هي هذيك وياها شباب، ولا تشد ولا تعترف بكومه ابد. شوف وجهتها وياها، هذا طارت. اوف اوف، شالع بالسود. شباب خلينا ندبلهن اكل. تعال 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 تعال. تعال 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 تعال. تعال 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 تعال. تعال تعال تعال. والله ما ضاع خبرها، ضاع خبرها السوداء. أوه. شوف البريق ايش سوى، راد يدق الناقصه بينا البريق. جابك انت لهنا. شوف هذا طاير، هذا. يلا ما نخاف عليها. تعال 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 تعال. شوفوا الشباب، هذا اللي قلتم عليه المشجع، شوفوا هو هذا والله. تعال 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 تعال. هو عالي وراح ياخذ. ما هو هذا خط شباب. شوف هذا ابو ذيبه سبع سودة راحت اخبارها ما يندرى. انجيل راحت. شباب عندنا ذيك بيضة هاي الطير الناعم، شوفوا وين مبيضة، وما ادري يا فحد زوجة منهن ما ادري. اول ما زوج هذا تشيني نوب اخذ هذا الحمامي المسكن. ها وما ادري هسه من رجلها ومن حماها. ما طول صارت فرصة تراويكم ابن الكاريات. يا شوفوا شباب، هذا واحد. هذا من اليوم اثنيناتن الصبح طقه صعدت لها. اي شباب عندنا يمكن بيضة هنا. اي ذن الريحانيات هم بيضة ما شاء الله. شباب صديق عندنا هاي بيضة هنا، هاي شوفوها هنا زوج عندنا بيضات. كل ما اريد اصوره وهذني ماكو بعدين ما فقسن، ذني ورا يومين ثلاثة يفقسن او اكثر 5 ايام. لأن أمورهن زينة إن شاء الله. ذاك الزوج هم اللي جوا. شوف خطية شباب هاي جاي تعرج من قد ما قافل. المهم شباب لا تنسونا بالدعم والاشتراك، ومشكورين وهمتكم ويانا. ورحم الله والديكم. لهنا وراح انهي الفيديو. وفي امان الله. واذا جت السودة هم ارجع اصور لكم.